هنفتح من الاول خالص اهو عشان زميلكم ما يفتكرش ان مخبيين عليه حاجه. هنختار من هنا ده التروس بانواعها. هنختار احنا دلوقتي البيلت. كويس. اختار في بيلت رن. عندي في بيلت ب3 بوليز وفي بيلت ب2 بوليز بس، فانا هشتغل بال2 بوليز دول. احط الباور 1.5، وبعدين الانبوت سبيد 1600 والاوتبوت 800. كويس. يبقى السبيد ريشيو كام؟ 2. وبعدين اقول له شويه معلومات عن الدرايفنج يونت والدريفن يونت ونوع الشوك لو فيه، وبتشتغل كام ساعه وشويه معلومات هنا. وبعدين ادوس اوتوماتيك ديزاين. لو انا عندي المعلومات دي اضيفها له، لو مش مذكوره يبقى مش هنحط حاجه. هو بعد ما بدخل هنا هو بلاقيه اختار لي نوع البلت وعدد البلتس. هنا نوع البلت اللي اختاره فاكرين التشارت ديت اللي انتوا بتختاروا منها؟ تمام. ادي A B C D. مين الاصغر، الاي ولا الاي؟ الكروس سكشن الاصغر هو الاي، صح؟ هو اختار دلوقتي بلت نوعه زد اللي هو اصغر من الاي. تمام. واختار لي القطرين، القطر الصغير 90 والقطر الكبير 178. وعدد السيور كام؟ هنا عدد السيور بسنتر ديستانس ديت. ده كده كل الايه اللي هو حسبه. لو انا دوست اوبتمايز او اوبتيمم ما غيرش حاجات كتير، ولسه ما زال عدد البيلتس 2. لو انا عايز اغير نوع السير بمزاجي واجرب انواع تانية، هجرب ايه مثلا؟ ايه سيكشن، لقيته برضو العدد ايه؟ 2. طب لو انا كبرت الدايمتر شويه، مثلا اخليها 125 بقت، والثانيه 245، بقى عدد البيلتس 1. يبقى ليه بقى عدد البيلتس اتغيرت مع ان نفس الكروس سكشن؟ الدايمتر كبر. ماشي. الدايمتر بيعمل ايه؟ بيخلي ايه؟ فاكرين الريتنج باور والديزاين باور اللي بنقسمهم على بعض؟ انا عندي مثلا ديزاين باور 5 كيلو وات. لو الريتنج باور اللي البلت بيقدر يشيله 6، يبقى انا هحتاج كام بلت؟ لو انا عندي 5 كيلو والبلت يقدر يشيل 6 كيلو يبقى انا هحتاج 1. لكن لو البلت يقدر يشيل 3 كيلو يبقى هحتاج 2 بيلت، صح كده؟ طيب الريتنج باور، الباور اللي السير يقدر يشيلها كانت معتمده على شويه حاجات، منها قطر الايه؟ قطر البولي. كل ما بتكبر كل ما الريتنج باور بيزيد. فاكرين الدي اي؟ ماشي. الايكويفالنت دايمتر بتاع البولي الصغيره كل ما يكبر كل ما يزيد. كل ما الانجل كونتاكت انجل تزيد تقرب من 180 كل ما ايه؟ يقدر يشيل باور اكتر، صح كده؟ فهو دلوقتي لما انا غيرت الدايمتر على طول عدد البيلتس قل. لو غيرت السنتر ديستانس كبرتها شويه هيقل اكتر شويه. تمام. والفاكتور اوف سيفتي يزيد. المهم هتعملوا انتوا هنا اللي يعجبكم، تختاروا السكشن اللي يعجبكم. كويس. وعدد البيلتس والسنتر ديستانس واللينس الستاندرد بتاع البيلت. تمام. من هنا ده اللينس الستاندرد. وبعد كده تروح على المرحله بتاعت الريزلتس. هنا فيها الفورسز كلها اللي على البيلت. الفورس اللي انا هاخدها ديزاين بيها الشافت هي اني فورس؟ هي الريزلتنت بتاعت الاثنين، صح كده؟ اللي هي اف ار، صح كده؟ او اف ار اس. الاف ار او الاف ار اس ديت وديت 256 و258. تمام. وبعد كده البولي دايمنشن. دي الدايمنشنز بتاعت البولي اللي هنرسم بيها البولي. تمام. نعم. يعني اقولها لك بعدين. ماشي. بس بص كده 258 و256 ونص. هيديك الاف ار ولا الاف ار اس؟ هي اما نكملش بقى السكشن هم دول الاثنين قريبين جدا من بعض. هعديها دلوقتي عشان وقت ونلحق نخلص في السكشن. تمام. دي الدايمنشنز بالكامل بتاعت البولي تقدر ترسم بيها. وكمان نقدر نطلع رسمه 3 دي للايه؟ اي مربع ازرق في الميد كالك ما ينفعش تعدل فيه، اي مربع ابيض بينفع تعدل فيه. تمام. ما بينفعش تعدل فيه، الابيض بس اللي بينفع تعدل فيه.
تمام كده انت وهو ما تتكلموش تاني، خلاص كده. علشان اجنريت البولي ديت، البولي لوحدها بتاعت الانبوت او الاوتبوت او الاثنين مع السير، عشان اجنريت الفايلز دي كلها 3 دي مع سوليد ووركس، بيشترط الشرط ايه؟ ان انا اكون، دي الرسمه اللي عملناها المره اللي فاتت مع زميلكم، هندلتها خالص اهو. هو بيشترط ايه؟ ان انا لازم اكون فاتح اسمبلي فايل ومتسيب. لازم يكون الاكتف فايل على السوليد ووركس هو اسمبلي، هو الاكتف، هو الفايل الاكتف اللي على الوش. يعني لو عندي اكتر من فايل لازم يبقى الاكتف مين؟ هو الاسمبلي. ولازم الاسمبلي ده يكون متسيب في مكان معين، عشان ميد كالك هيجنريت الفايل في نفس المكان اللي انت مسيب فيه الاسمبلي فايل ده. تمام. فهنسيف دلوقتي البتاع ده. وبعدين اروح اجنريت الايه؟ ممكن اجنريت الاسمبلي كله، التو ويلز مع الفي بيلت، وممكن اجنريت ويل واحده بس اللي يعجبني يعني. تمام. فانا اقول له انسيرت اسمبلي، حلو الكلام. ده الاسمبلي فايل اللي انا عامله، وده الاسمبلي فايل الجديد اللي هو عمله. حد عنده سؤال؟ خلصنا البيلت. تمام، اتفضل. نعم. لا ما فيش ماتيريال. ماشي. مش احنا قلنا انت وهو مش هتساله تاني؟ يعني احنا في البروسيجر اللي احنا عرفناها لك بنحسب ستريسز على البولي، يبقى هنفتري عليه ليه طالما احنا ما بنحسبهاش؟ طيب بينفع نعدل في الحسابات وبعدين نيجي نعدل ديت اوتوماتيك؟ بينفع. تمام، اعرفوها لوحدكم. طيب نروح بقى ناخد الاف ار او الاف ار اس، ها، وبعدين نروح نديزاين مين؟ الشافت. يعني ماشي، انا موافق. هروح على الشافت. كويس. الاول اعرف احنا قلنا 258 صح؟ تمام. هروح بعد كده على الشافت. هقول له شافت ران. هختار هنا اس اي يونت، احط له الباور، الار بي ام، ار بي ام بتاع الشافت الدريفن اللي هو اللي فوق اللي عند الحله 800 ار بي ام. هنا اقول له نوع اللودنج، اذا كان التورشن والبندنج بيتكرروا ولا واحد منهم ستاتيك والتاني بيتغير. فانا عندي الاثنين ايه؟ بيتغيروا. التورشن بيتغير والبندنج بيتغير عشان الشافت بيلف. تمام. هنا ده الرسمه بتاعه الشافت. نعم. التورشن بيتغير ان انت بتلف وتقف. مش الغساله بتلف شويه وتقف شويه، بتغير سرعتها، فاحتمال يكون بيتغير. صح ولا ايه؟ هنا الميك كالك بيقسم الشافت سيكشن. اسكت لو سمحت، اسكت لو سمحت. بيقسم الشافت سيكشنز، كل سيكشن منهم محتاجه اديله طول وقطر في الاول وقطر في الاخر. تمام. فالطول بكتبه له هنا في الصف الاولاني ده، دي اطوال السيكشنز كلها. يعني لو انا كتبت هنا 100، تمام، اعمل لي سيكشن جديد هنا هو 100، اديله القطر بتاع اللي هو ده، اديله القطر بقى اللي في الاول مثلا 70 مثلا، والقطر اللي في الاخر 70. شايفين؟ ما عملت هنا 70 وهنا 50 بقى ده ايه؟ مسلوب. كويس. خليها 70 و70. او انا كمان عايز اخلي العمود ده هولو، اديله انر دايمتر هنا. تمام. يعني مثلا لو 30 و30 يبقى ده هولو ايه؟ هولو شافت. وانا خليتها زيرو او مسحتها هيبقى سوليد شافت. لو انا مسحت السكشن ده كده يبقى خلاص مفيش سكشن في الحته الاخيره دي.
حلو الكلام. تمام. بعد كده بديله السنتر الاكس اكسيس بتاع البيرنج الاولانيه والبيرنج الثانيه. تمام. بديهم له فين؟ هنا في الحته دي. وبعرفه مين فيهم هي اللي شايله الاكسيال ومين فيهم شايله الايه؟ شايله الراديال بس. دايما البيرنجز بخلي واحده منهم تشيل اكسيال وراديال والثانيه تشيل ايه؟ راديال بس. ماشي كلام ليهم هم. تمام. في اكسل عشان ده اكسل بينفع اديله رقم وينفع اعمل له ايه؟ ايكويشن زي ما انا عامل كده. يعني مثلا انا عايز انا حاطط ان البيرنجز هتبقى في السكشن ده وفي السكشن ده. فالمفروض هنا السكشن ده الاكس اكسس بتاعه احنا عاملين السكشن ده 30 المسافه 30 وبعديها 15. يبقى السنتر هنا على مسافه كام؟ 37 ونص. فاكتب له هنا 37 ونص او اقول له يساوي السيل ديت زائد ديت على 2 مثلا، زائد السيل دي زائد دي على 2. ينفع اعمل ايكويشن وينفع اكتب له رقم وخلاص. تمام. ميزه الايكويشن ايه؟ لو انا جيت بعد شويه خليت ديت 40 بعد ما حسبت البولي لقيت ان البولي عريضه شويه فمحتاج اطول السكشن ده. فبعد ما اطول السكشن ده 10 هروح اخلي ديت كام؟ 47 ونص بدل 37. لو انا كنت عاملها ايكويشن هي هتتغير لوحدها. حلو الكلام. تمام. اكسل ده اكسل بتدوس كليك على السيل ديت وتقول ايكوال وتقول له بقى ان هو بيساوي دي مثلا وخلاص. بقى كده دايما هيبقى بعد نهايه اليونت الاولانيه من الشافت دايما البيرنج واقفه هنا. او ممكن اقول له بتساوي السيل الاولانيه دي طول اليونت الاولانيه زائد اليونت الثانيه على 2. دايما كده هي هتبقى في نص تاني يونت من الشافت. حلو الكلام. تمام. كتف من ناحيه اليمين وكتف من ناحيه الشمال. الديزاين الرخيص اللي ما بيسمحش بالاكسبانشن، اللي هو لو انت عكست اتجاه القوه هيبقى بيرنج تانية هي اللي شايله. ففي الحاله ديت انت هتعمل ديزاين للبيرنجز على اساس ان الاثنين شايلين راديال واكسيال. ان كل واحده منهم شايله الراديال بتاعتها والاكسيال كله. وبعدين تروح تديزاين البيرنج الثانيه شايله الراديال بتاعتها اللي هو ممكن يكون اصغر او اكبر من الراديال الاولاني بتاع البيرنج الاولانيه زائد الاكسيال كله. لا، هو الديزاين ده هيديك اكسيال واحد تبقى تحطه انت في التو بيرنجز مره هنا ومره هنا. تمام. بعد ما بحط الاطوال بتاعه الشافت هنا طبعا الحته الاولانيه اليونت الاولانيه اللي هركب فيها مين؟ البولي طلعت عندي عرضها كام؟ البولي عرضها 20 مللي. تمام. فيبقى الحته الاولانيه ديت المفروض تبقى 20 شويه صغيرين اللي هو الكليرنس اللي هيبقى بين البولي وبين الهاوزنج اللي شايل البيرنج عشان البولي ما تخبطش في البيرنج. صح كده؟ تمام. يعني ممكن اخليها 25 او لو انا ناوي الوظ الشافت واربط بلوك نوت ولوك ووشر بعد البولي يبقى اخلي دي 30 35. صح؟ انت حر بقى. فانا اعملها 25 مثلا. الحته الثانيه البيرنج لسه ما عرفتش عرضها، ممكن اسيبها 15 لغايه ما نشوف هتطلع لي عرضها كام. هنا دي المسافه بين التو بيرنجز وبعدين الجزء الاخير ده اللي هيركب فيه يعني هنا البيرنج وبعدين هنا السيل وبعدين هنا المسافه اللي بين الحله المتحركه او الحله الثابته وبعدين هنا الدرام بقى اللي هي الحله المتحركه اللي احنا هنثبتها في الشفت. تمام. تمام. ينفع احط دايمترز دلوقتي وينفع برضو تعمل لهم علاقات ببعض. يعني بصوا كده لو انا خليت ده 30 كل الاقطار صغرت. ليه؟ لان انا قايل له ان القطر ده بيساوي الاولاني خالص زائد 15. كان ينفع اقول له هنا 30 وهنا كذا. يعني ينفع تكتب ارقام او برضو ريليشن. استغل ان ده اكسل طالما احنا بنعمل ايتريشنز كتيره. تمام.
بعد كده بتنزل الجزء ده الحته اللي بحط فيها النوتشز، بحط مكان الاندر كات ومكان الكي ومكان الكي التاني وهكذا. لكن انا مش هحط نوتشز دلوقتي لان انا لسه ما خلصتش البريليمينري كالكوليشنز وما عرفتش الاطوال الحقيقيه ايه، فهاجل الخطوه دي دلوقتي. اروح على اللودنج. اللودنج بقدر احط على الشافت فورسز في الثلاث اتجاهات، وبحدد الاتجاه بان انا اديله زاويه. هنا بديله اف اكسيال وبديله اف راديال. لو عندي اف راديال في اتجاهين عند نقطه واحده بحط الديستانس دي مرتين، يعني مثلا عند الديستانس ديت عند 15 مللي مثلا. نعم. هحط تاني 15 مره كمان. احط مره راديال فورس بقيمه عند زاويه صفر، وراديال فورس بقيمه تانية عند زاويه كام؟ 90. يبقى كده التو فورسز دول متعامدين على بعض. بدل ما كنت انا اتعب نفسي واقعد احسب الريزلتنت والجذر التربيعي دي تربيع ودي تربيع، لا انا ممكن احطها هنا على طول. ولو عندي في بلين تاني عندي تو فورسز في زوايا تانية احطهم برضه. اقول له مثلا عند زاويه عند ديستانس مثلا 200، هي 200 دي بعيده، 150 مثلا. وبعدين اقول له عندي تو فورسز تانيين 200 و1000، وهنا 200 كمان او 160. كويس. وهنا زاويه صفر وهنا زاويه 90 على سبيل المثال، انما احنا ما عندناش الكلام ده دلوقتي في المساله. ماشي. فهنا بحط الراديال فورس و والاكسيال فورس والزاويه بتاعت اللي الفورس عليها، والام تي ده التورك التورشنال مومنت، والام بي البندنج مومنت، ودي الزاويه بتاعته. فانا عندي هنا عندي ايه هنا عند البولي؟ راديال فورس وايه تاني؟ ايه تاني؟ وتورك، صح كده؟ فيبقى عند 15 اللي هو هنا هحط الراديال فورس اللي هي 256 او 258. تفرق كتير يا اخوانا؟ تفرق. تمام. تمام. التورك قد ايه؟ التورك 11 اهو كاتب اهو التورشنال مومنت 11 و9 من 10 نيوتن متر، فاحط له 11 و9 من 10 نيوتن متر. هنا بقى لونها احمر لان لازم التورك التو توركس اللي يتحطوا في المساله على الشافت لازم يبقى واحد بالموجب وقده بالظبط بالسالب. تمام. فالتورك هيخرج دخل من هنا على الشافت، هيخرج منين؟ عند الدرام، صح؟ فيبقى هنا عند الديستانس 160 170 على حسب ما انت تحسب بقى. عندي تورك 11 ماينس، لازم تحطها بالماينس 11 و9 من 10. شو الكلام؟ زاويه الميل. نعم. بص الزوايا كلها والفورسز كلها واتجاهاتها كلها متعرفه هنا، فببص عليها انت هنا. تمام. بس هي زوايا زوايا الفورسز وزوايا المومنت. تمام. لان ممكن عندك العمود اهو حواليه تورك في اتجاه واحد بس اللي هو الاكس اكسس، صح؟ لكن المومنت ممكن يبقى كده وممكن يبقى كده. فبالتالي البندنج ممكن تديله برده زاويتين 0 و90 او اللي يعجبك. خلاص كده. بس دي زاويه البندنج مومنت. الفورسز بقى انا عارف ال 258 بتاعت البولي، الفورس الثانيه اللي هي بتاعت الدرام اللي انتوا حسبتوها. تمام. انا ممكن اغش من الشافت اللي انا حسبته قبل كده، اشوف كنت حاطط فورس قد ايه. نعم. هتعمل ايه؟ هتحسب حاجه بايدك؟ هتحسب كله بايدك. هتحط بقى الويت بتاع الدراي لاندري وتشوف لو ويت انتوا عملتوا اسيوم عملتوا الاسامبشن بتاع الويت لاندري قد ايه؟ كام في المية مثلا من الوزن الدراي؟ ايه؟ لا ده الامبالانس. احنا قلنا الامبالانس من 10 ل 30. تمام ماشي انا موافق. يعني انا موافق. تمام. بس هل الحله المخرمه بتشيل وزن الميه؟
براحتك فكر انت. الهدوم المبلوله هي اللي بتشيل صح، فانت كان لازم تعمل تجربه كده، تجيب طشت وتحط فيه هدوم مبلوله وفي الاخر توزنها، توزن الهدوم ناشفه والهدوم مبلوله، لان الحله ما بتشيلش طالما الحله مخرمه، مش هتشيل وزن الميه صح. بس خلاص انا موافق، انا موافق ان انت تعمل اسامبشن في رينج الايه، انه نص الحله ميه ربعها ميه، انا موافق يعني ماشي. لكن لو انت هتعمل ديزاين للغساله دي وانت شغال في كريازي ولا يونيفرسال ولا اي حاجه، انت لازم بقى ايه تعمل التجارب بتاعتك، يخش عليك مهندس صيانه كده يلاقيك في مكتب في الديزاين اوفيس وحاطط جنبك بتعمل تجارب بقى وبتغسل وكده ماشي. طيب انا هحط الفورس بالرقم ده كويس. وده التورك والبندنج مومنت. برضو مش عايزكم تبالغوا في عرض الدرام، عشان لو كبرتها قوي البندنج مومنت من سنتر الدرام لغايه الحته بتاعه الشافت اللي انت هتحط عليها الدرام هيبقى الراديوس ده كبير قوي، فبالتالي هيكبر لك البندنج مومنت قوي، فيكبر لك قطر الايه، قطر الشافت. هيبقى تبص تلاقي شافت بتاع غساله او طالع لك 60 مللي 70 مللي 80 مللي، حاجات يعني مش مقبوله خالص. بسبب ايه؟ بسبب اسامبشن انت عملته مش صح. وعشان كده في اول مره اول ما اديت لكم مشروع جبت لكم ايه، جبت لكم حاله الغساله عشان تشوفوا وتقيسوا وتعملوا اسامبشنز في حاجات مقبوله بارقام مقبوله تمام. عشان في حد زميلكم امبارح بيقول لي ليه ما قلتلناش المعلومات ديت من الاول، ما هو انا جبت لكم الغساله في اول يوم. طيب بعد ما حطيت اللود هقول له شافت كالكوليشنز. هنعمل شافت كالكوليشنز، بس هو شبه بتاعكم اهو، شبهه بالظبط تمام. ماشي ولا يهمك عادي. طيب بعد ما اعمل شافت كالكوليشنز هنزل على الجزء بتاع الريزلت، وببص دايما هنا، هو هنا قال لي تشيك لاين 7.4 7.4. ده الايه اللي مدي لون احمر وبيقول لي ان الماكسيمم، ده الماكسيمم ديفليكشن كده مش الاود كويس. لو انا عايز اعرف اي معنى من المعاني اللي هو بيقولها هلاقي جنب كل سيل، مش كل السيلز يعني، في بعض السيلز هو حاطط هيلب، فانت تقدر تقرا كده بيقول لك بقى الكرايتيريا اللي هو بناء عليها قال لك ان ده مش مقبول. فهو هنا كاتب ان هو لو الرقم ان الواي ديت المقبوله بالنسبه له تبقى اصغر من 2 من 10,000 في اللينس، في اللينس بتاع الشافت يعني كويس. يعني هو قايل ان الارقام اللي بيشتغل بيها ازاي، ولو كان العمود ده بيتحط عليه ترس فبالتالي هو اللي مش مقبول بالنسبه له لو الرقم 1 من 100 من الموديول لو كان سبير جير، ولو كان بيفل جير بيبقى الرقم 5 من 1000 من الموديول تمام. فدي الارقام اللي هو بناء عليها قال لك ان الديفليكشن ده كبير مش مقبول تمام. وهنا الفاكتور اوف سيفتيز، الفاكتور اوف سيفتي الستاتيك هنا 2 والدايناميك 1.6 من 10 تمام. الدايناميك ده هيتغير لو انا حطيت له النوتشز في اماكنها المظبوطه بالاقطار المظبوطه تمام. لو انا قبلت الرقم ده على كده اهلا وسهلا، ما قبلتوش وعايز الغي الايرور ده هطلع اجرب دايمتر تاني، يعني مثلا هجرب كده مثلا 35 كويس، عشان انا كنت عامل كل دول فانكشن في ديت فكلهم اتغيروا. فاقول له شافت كالكوليشنز مره تانية، لسه في ايه، لسه في ايرور اهو، انزل تحت الاقي ان الديفليكشن لسه عندها مشكله تمام. لو انا هقبل على كده خلاص يعني انت حر، ليه؟ لان الابلكيشن ممكن ما تكونش زي اللي عنده تحت دي تمام. ده هو بيعمل كل الحسابات، ده هو كل. لا انت مش بتعمل حسابات، هو الميزه بتاعت البرنامج ده ان هو بيعمل الحسابات بسرعه. اه بالظبط. فانا دلوقتي جربت الدايمتر ده كويس، كل الدايمترز دي ده 30 وده 35 وده 40 كويس.
انا افترضت ده في الاول، وممكن برضو تستخدم الرقم اللي هو قايله لك هنا في الاول. هو بيحسب بريليمينري دايمتر بناء على التورك، لو كان العمود ده عليه تورك بس. فانت ينفع تبدا بالدايمتر ده. يعني مثلا كان ينفع ابدا هنا ب 20 قطر 20، وبعدين تعمل شافت كالكوليشنز. لو لقيت بقى ان الفاكتور اوف سيفتي ضايع والديفليكشن ضايع، هتضطر تكبر شويه. فكل مره بتكبر وتبص على الفاكتور اوف سيفتي وتبص على الديفليكشن. تمام، لقيته خلاص بقى مقبول، هتقف على كده. دي الطريقه اللي بتستخدم هنا في الميك كالك، مقبوله جدا جدا. تمام، لان الترايل الواحده ديت هتاخد منك دقيقتين، فخلاص ده مقبول. تمام. ممكن بقى الفاينل ريزلت انت ممكن تبص في البرنامج، انت بقى تعملها. ما هو بقى احنا دلوقتي اللي هنعمله في المشروع ده ان انت بتعمل فيريفيكيشن لمين؟ للبرنامج. انت بتعمل فيريفيكيشن للبرنامج وبتعمل فيريفيكيشن للكالكوليشنز بتاعتك. يعني انت بعد ما هتستخدم البرنامج ده وتطلع ريزلت وتحطهم في الجدول كده مع بعض، انت هيجي لك ثقه في البرنامج والايه؟ الكالكوليشنز اللي انت حسبتها، او ما تجيلكش. يعني لو ده طلع 100، والكالكوليشنز طلعت 40 مثلا، الارقام بعيده عن بعض خالص، فاكيد يعني هتعرف فين المشكله. او يبقى واحد فيهم غلط، او يبقى طريقه فيهم غلط، صح؟ فده بقى يعني هيوجد الثقه او يفقدها خالص. انا عايز اخلص، انا عايز اعمل مشروع كامل في حصه، يعني اديني فرصتي. ماشي. طيب، اروح بقى على الريزلت. هفترض ان انا خلاص خلصت الاتريشنز دي اللي هي طويله قوي، يعني بتاخد دقيقه كل مره. وبعدين اخد بقى الرياكشنز. هنا ده الرياكشن عند البيرنج الاولانيه والثانيه، طلع الرياكشن 6300. والرياكشن عند البيرنج الثانيه 490. تمام، والاكسيال بكام؟ بزيرو. هنا مطلع لي هو الرياكشنز في الواي وفي الزد، وهنا الرياكشن بتاع التو راديال مع بعض. فالتو راديال مع بعض هو ده اللي هيستخدم في تصميم الايه؟ البيرنج. فاروح اخد الرقم ده واروح افتح بيرنج فايل. افتكروا معايا الرقم كام؟ 6000 وكام؟ 6299.22 صح؟ نكتب الرقم ده ولا نكتب 6300 على طول؟ عشان ما نبقاش احنا بنيجي في الهايفه ونتصدر يعني. ليه؟ لان احنا عاملين اسامبشن لان وزن الهدوم مبلوله كذا، وعاملين اسامبشن من غير ما نعمل تجربه حتى، يعني احنا مقربين قوي، صح كده؟ ما اجيش بقى ابقى مقرب كل التقريب ده ومقرب في ابعاد الغساله، وبعدين اجي هنا واحبكها واكتب لي 0.22، ابقى رخم قوي، صح؟ حد يعرف يجاوبه؟ طيب ليه خدنا؟ ما هو ده كده، بس هو كاتبها لك كده. هو ده الجذر التربيعي، ده تربيع زائد ده تربيع. خلاص كده. رن. هحط الرياكشنز. بيقول لي ان هو اوريدي مفتوح. تمام، فتح اهو. هنختار البيرنج، هنحط الفورس واللودز، ونختار نوع البيرنج، وبعد كده هيطلع لي هنا بيرنج. الباشمهندس محمد هيوريها لكم ازاي. وبعدين بعد ما اعرف عرض البيرنج اروح ايديت في الشافت، في طول الشافت والشولدر دايمتر اللي محتاجه البيرنج. وبعد كده يبقى كده خلصت الشافت والبيرنج، اقدر جنريت الايه؟ الشافت والبيرنج. فاستاذنك اعمل ديت على ما نروح للدكتور عبد الله وي. بس تصدق انا محتاج اللابتوب. انا مش متاكد انا طب 5 دقايق كده. طيب انا واخد البرزنتيشن على فلاشه، لو الدكتور عبد الله متاح عنده ان انا اشتغل من الفلاشه يبقى خلاص، لو مش كده هطلع. طب تعالى اشتغل هنا. طب بصوا هنا يا شباب، اول حاجه بتظبطها طبعا اليونتس، تشتغل اس اي يونتس، وبعد كده بيسالك هنا البيرنج تايب. تمام، فهنا هي دي البول بيرنج ودي الانجلر كونتاكت. شايفين الفرق ولا مش عارف؟ نقدر نكبر يعني اظن كده بقى احسن.
فعندك هنا كل انواع الايه البيرنجز، هستعرضها كده سريعا. دي اللي اسمها سفيريكال، دي سلندريكال، ولو فتحناها هنلاقي فيها كل الانواع اللي باشمهندس مصطفى اتكلم فيها قبل كده في اللي فاكرين كانت بتاخد رمز ان، وفي ديجيت تاني ان بي ولا ان يو ولا ان جي. تمام، هتلاقي كل ده موجود، تختار اللي انت عاوزه او اللي حسب الابلكيشن بتاعك. دي النيدل بيرنج، التيبرد، سفيريكال، دي اسمها كارب، دي بتبقى البليه بتاعتها بارل شيب اللي هو الشكل البرميلي. دي التراست بول بيرنج، ودي تراست سلندريكال بيرنج، ودي تراست نيدل بيرنج، ودي اللي هي السفيريكال بيرنج او التيبرد برضه. لا دي التيبر، دي سفيريكال بيرنج. تمام. طيب هنبدا بقى ايه، هنحط السبيد اللي انت هتشتغل عليها. انا كده ماكتف البول بيرنج اهي سنجل وممكن اختارهم من هنا لو انا مش واخد بالي من الرموز، كلهم موجودين هنا اهو. ماشي. الراديال فورس اللي احنا جبناها المره اللي فاتت اللي هي كام؟ 6300. تمام. اف اكسل عندي هنا مفيش. وده هو الديفولت بتاعه حاطه كده اهوت. دي بتبقى ليها علاقه بحاجات هنا. بص هنا البيرنج ديزاين نفسه، انت عاوز تعمل له شيلد، عاوز تعمل له الكليرنس، يعني دي حاجات ادفانسد شويه في السلكشن بتاع البيرنجز. تمام. يعني هي بتخرج بسايز معين، بس انت ممكن تطلبها باوبشنز زياده، وانت بتطلبها من الوكيل او من المصنع بتاعها، سواء اس كي اف. هو في الكتالوجات بيقول لك دي بتطلع بكذا كليرنس، وبيفهمك في الاول خالص قبل الكتالوج بيقول لك السي 3 ده عباره عن ايه والسي 4 ده عباره عن ايه. يعني لو تفتح كل اوبشن من دوت، هو معمول على الديفولت واللي هو ايه الكومون. تمام. ديت لو هتشتغل دبل بيرنج جنب بعض، تمام، يعني هتجيب زوج من البلي يشيلوا اللود مع بعض، تمام، في نفس البوزيشن. ينفع. دي بتستخدم دايما في حته لا بس هم هيشتغلوا كانهم بليه واحده. والله هي بتفرق معاك في الدايمنشنز. هي الفكره دايمنشنز وممكن فلوس، بس هي الفكره انا لو استخدمت بليتين جنب بعض فالويتس هيزيد والاوتر ريس هيبقى اقل. لكن بليه واحده عشان تشيل نفس اللود هتبقى الويتس اقل لكن الاوتر ريس هي الاكبر. فبرضو دي بتبقى اوبشنز لو انا عاوز البتاع يبقى كومباكت. يعني حسب الابلكيشن وانت معاك سايز معين بتتحرك فيه، فانت بتدور على كده. يعني انا مره كنت اتعرضت لموقف، عندي سفيريكال بيرنج اللي هي النوع ده، انتوا شايفين الماوس صح؟ سفيريكال بيرنج من النوع ده هي بس لوحدها، ودي اثبتت انها فشلت، مش قادره تستحمل اللود، كل فتره بتتغير باكتر من اللايف المحسوبه. يعني الفريكونسي بتاعت تغييرها اكبر من ما انا متوقع او ما احنا حاسبين. يبقى معنى كده ان انا عاوز اجيب بلي الكباستي بتاعته اكبر شويه. فكنا بنفكر في ارينجمنت تاني، لان نفس البليه نفس النوع مش هتشيل. ففكرنا ان احنا مثلا نحط سلندريكال بدلها، فلقيناها المفروض تبقى 4 رو مثلا او دبل رو، او هتحطها وتحط جنبها واحده بول بيرنج الكباستي بتاعهم تبقى اعلى وشالوا مع بعض الاكسل. وبتشوف برضو المميزات، يعني دي تشيل اكسل، لكن لو حطيت السلندريكال اللي هي ان يو دي مش هتشيل اكسل، فلازم تحط جنبها بيرنج تانية تشيل الاكسل. لو الاكسيال ده خفيف يبقى بول بيرنج تكفي، لا تقيل يبقى تجيب التيبرد بيرنج اللي هي دي عشان تشيل الاكسل. تمام. فالفكره لو انت كمان بتعمل ديزاين من سكراتش، يعني انت صاحب الديزاين وانت حر فيه، انت اللي هتحدد الدايمنشنز بتاعته، دي بتديك حريه كبيره، والمفروض ما عندكش كونسترينتس، انت بتشتغل بمزاجك. لكن بقى لما بتيجي تعمل تعديل على حاجه موجوده او تطوير ليها بيبقى عندك كونسترينتس كتير. الدايمنشنز المفروض ما تعديش المكان، انت بتعمل تعديل على حاجه موجوده، ده بيبقى فرق. فعشان كده ساعات بتلجأ للاوبشن ان انت تشتغل 2 بيرنجز جنب بعض او كمان 4 رو جنب بعض. وده طبعا نوع الشيلدنج، سيل على وان سايد ولا البوث سايدز. الفرق بين السيل والشيلد اللي هو ما انتوا لسه ما خدتوش المحاضره، يعني المفروض الكلام ده هيتقال في المحاضره بالتفصيل، بس ما اعرفش ممكن دكتور هشام هيعيد عليه
ولا هيتجاوز؟ هو المفروض موجود النهارده، بس اللي اعرفه انه هيبدأ معاكم تروس جيرز. السيل اللي هو الحاجات البلاستيك او الرابر بتتحط على الايه، على البول بيرنجز بين الريس الاوتر والانر، تمام كده، فتمنع اي زيوت او تشحيم من الناحيه دي انها تعدي، تمام. فلو عاملها من بره بس يبقى الزيوت او الشحم من جوه ومش هيعدي بره. لكن لو عاملها دبل سيل، تمام، يبقى انا مش مشتريها بالسيل بتاعها، ها، وهي خلاص انا مش هشحمها اليوم بقى ما الزيت بتاعها او الشحم اللي جواها يبوظ وهي هتبوظ وتتبدل، تمام. مش جايبها على اساس ان انا بعد كل فتره في الصيانه ابقى اديها شحم او زيت زياده. الشيلد بيبقى حاطط كيدج يعني فوق السيل الرابر ده حاجه ستيل، حمايه زياده، يعني دي حمايه زياده، بتبقى حاجه زي الصاجه كده رفيعه خالص برضو ورا السيل على طول. في شيلد بس من غير سيل. طيب اتكلمنا على الحته دي. هنا بقى ده شويه ادفانسد، هكلمكم فيه على اخر بس يعني دلوقتي هنوه لكم عليه. فاكرين بقى حته ان احنا بنقول دي هتشتغل كام ساعه على السرعه البطيئه، وكام ساعه على السرعه العاليه، وكام ساعه على سرعه العصر، الكلام ده بيتحط من الخانه دي بقى، تمام. طيب هنا بقول انا اللي بقول انا عاوزها تعيش عمر قد ايه، كام ساعه، وهو بعد كده بيحسب. فاكرين الترم بتاع ال والسي والحاجات ديت، هو بيحسب بعد كده حساباته. ده الستاتيك فاكتور اوف سيفتي، برضو انا حر ان انا احطه، ممكن احط 1.5 او 2. بعدين بقول له calculate find first، بقول له شفتوا find first دي اول واحده في يعني اول مقاس يقدر يشيل اللود، بيبدأ من الصغير ويفضل يكبر، مفهوم؟ دي find first، تمام. فجالي هنا الدايمتر 45، تمام. بقارنه بقى بالمكان اللي انا مخصصه في الشفط. انا لسه فاتح الفايل بتاع الشفط، انا قايل هيركب على دايمتر قد ايه؟ هي دي ولا دي؟ دي بتاعتنا، مش هي دي متهيألي. هو ده الفايل بتاعنا، تمام. انا قايل البيرنج هي تركب في الستيب التانية على دايمتر قد ايه؟ 35. احنا بنعمل على 6000، تمام. يبقى احنا مختارين 45 والبليه جت 45، يبقى مفيش مشكله في المقاس. نعم، دي ده لو هشتغله هولو. شايف هنا دي A ودي B ودي A ودي B، تمام. شايف دول؟ هما دولت لو انا شغال شافت هولو وليه وتيبرد كمان، هو بيمكنك ان انت تعمل كده. فبتدي بدايه السكشن ونهايته، اللي هو سكشن 2 مثلا، تقدر تعمله كونيكال، وتقدر تعمله هولو، والهول كمان كونيكال، ده لو انت عاوز. فانا هنا سايب ده صفار، اهملته، وحطيت دي 35 ودي 35، معنى كده ان هو ستريت، هنا 35 وهنا 35، مش كونيكال، مفهوم؟ طيب اتاكدت خلاص ان المقاس 45 ده مناسب ليا، يبقى البليه دي انا كده بفاكتور اوف سيفتي 2، هو اختار لي ديت ومفيش اي ايرور، او كالكوليشن وزاوت ايرور، تمام. فالمقاس ده كده مناسب ليا، اللي هو الديزيجنيشن بتاعه كام؟ 6309، تمام كده. وهو بيقترح عليا ال2 زد اللي هو ايه، الشيلد من ناحيتين، تمام. ودي برضو اوبشن ليك، يعني ده ملوش علاقه بالكالكوليشنز، ده حسب الابلكيشن بتاعك. انت طريقه الصيانه وطريقه التشحيم والتزييت بتاعك شكلها ايه، وطبيعه الابلكيشن برضو. في واحد انفايرومنتال مش عليه يعني مش على منطقه ساحليه، او في غازات وابخره كتير، او داستي او كده، يعني حسب البيئه اللي انت شغال فيها، وهل هي البليه جوه الميكانيزم
يعني محفوظه كويس، ولا العوامل الخارجيه اتربه البيئه او كده تقدر تخش لها بسهوله. فكل ده عوامل معاك انت اللي بتبقى ادرى بيها وانت بتعمل الديزاين. تمام. طيب هنا اهي شويه البارامترز اللي طلعت لي من الكالكوليشنز، او دي البروبرتيز بتاعت البليه. السي بتاعتها كذا، ودي البي المحسوبه، وده ال 10. فاكرين ال 10 ديت اللي هي ايه؟ عند 90% ريلابيلتي. تمام. ودي الستاتيك equivalent لود. تمام. وده الفاكتور اوف سيفتي الحقيقي بقى، لان انت اخترت بليه مش بالظبط اللي انت عاوزه، يعني اكبر شويه من اللود اللي انت حسبته، وبالتالي ده الفاكتور اوف سيفتي الاستاتيك الحقيقي اللي موجود للبليه دي. نعم. لما اتكلمت على السلكشن بتاع البيرنج ده المره اللي فاتت، قلنا ان في L10 وL5 وL1. ال L10 دي يعني انا شغال على 90% ريلابيلتي، ال L5 يعني انا شغال على 95%، ال L1 شغال على 99%. دوت بيصاحبها ان انت بتاخد اللود وتضربه في رقم معين ريلاتيف لكل ريلابيلتي. يعني في فاكتور وليكن كي سي مثلا، ده بتاع الريلابيلتي، ليه تيبل مع كل ريلابيلتي المفروض فيه رقم 1.5 1.7 كذا، رقم معين بيتضرب في البي، فبيكبر السي اللي انت المفروض تشتغل عليه. تمام. فانت لما بتشتغل على 90% بتبقى دي تعتبر اقل سي تقدر تعمل سيلكشن عليها. لو انت بقى عاوزها تعيش عمر اكتر، او الاعتماديه بتاعتها تبقى اكتر، نسبه فشلها او احتماليه فشلها او احتماليه انتاجها، في انتاجها يبقى عدد الفاشل بالنسبه لعدد اللي هيستحمل اللود بتاعك. دي كلها احتمالات، هي دي اللي بتعكس بعد كده الريلابيلتي. محتاج اللابتوب صح؟ طب كويس. مبروك. مبروك برضه. ماشي يا شباب، كده جاوبتك. تمام. ليه؟ طب انا ما كنتش حاضر، مش تنبهني قبل ما تخرج؟ ماشي. طيب دي auxiliary calculations ديت بقى اوبشنز زياده، لو انت عندك الحاجات دي واضحه عندك في الابلكيشن وتقدر تحطها، مش واضحه عندك فبتقفلها وما تجيش جنبها. تمام. دي بقى برضو بتساعدك على حته الدايناميك لود، ومع الوقت والسرعات والفورسز. يعني في الغساله هنا نقدر نستخدمها 50 ار بي ام بتعمل كام في المية من الوقت؟ تمام. تايم قد ايه؟ تايم بيرسنت. فهنقول مثلا الالكتريك كذا مع ار بي ام 50، فمثلا 10% ولا 20% من الوقت ولا 50%. وبعد كده هنقول ار بي ام 800 مع فورس كذا مع كام في المية من الوقت، وهكذا. وهو يحسب الافريج اللي انا حسبته معاكم المره اللي فاتت مانيوال. تمام. هنا بيعملها. وهو هنا هو ما بيخليكش تحسب اخر ستيب علشان يجبرك على 100%. هو مين؟ ما انا بقول لك ده كنت بص له جنبه في الديزاين. يعني هو لا مش ده قبل الديزاين، قبل هو ما اللي عامل برنامج. ده هو ده يعني بيعمل ده هو قبل. مبرمج الاستاذ. ايوه هو عارف اي الديسك مدة شغال العصر قد دلوقتي. ايه هو عارف ان البرنامج الفلاني فيه كام في المية غسيل وكام في المية. وده قبل، هو مش بيعمل تحليل للغسالة، هو ده بيصمم الغسالة. تمام. وبالتالي هو عمل البرنامج وبيصمم عليه ميكانيكال بقى مثلا. طيب ماشي. تمام. طيب ادخل لهم حتة الكاد بقى، اكسبورت الكاد فايل. تمام. بصوا شايفين جرافيكال اوتبوت كاد سيستم دي؟ انا خلاص عملت سيلكشن للبيرنجز. تمام. فاقدر اخرج لها دي اكس فايل استخدمه في الاوتوكاد او في السوليد وورك كسكتش، وابني عليه الرسم. طيب وكمان